كان نهار عادي بحال اي نهار، فقت، لبست وخرجت، حتى حاجة ما كانت غريبه. ولكن من ذاك النهار كلشي تبدل. بدا الامر بحاجة صغيره، تفاصيل ما كنتش عاطيها حتى قيمه. كنت كنشوف ديما في التليفون الوقت كيتعاود، 11 11 دقيقه، 3 33 دقيقه، وحتى 2 22 دقيقه. في الاول قلت عادي، مجرد صدفة ودايزه، ولكن من الاول ولات كتوقع ليا بزاف، بديت كنحس بشي حاجة ماشي هي هذيك. بديت كنركز وكنشوف وكنراقب مزيان. من تما بدات القصة ديالي. نهار كنت ماشي في الزنقه، شفت واحد الشخص ماشي غريب، ولكن النظرة ديالو غريبة ليا. وقف، شاف فيا وبقى كيشوف بحال الا عرفني. دزت ومشيت، ما عطيتوش واحد الاهميه، واخا الشوفات ديالو كانوا غريبين ليا. ولكن في ديك اللحظة حسيت بشي حاجة في الداخل ديالي غريبه، بحال هذاك اللقاء ماشي صدفه. من ذاك النهار بقيت كنشوف ذاك الشخص بزاف د البلايص، كل مرة في بلاصة وكل مرة نفس النظره، حتى لواحد النهار قررت نوقفه. قلت ليه: شكون انت وعلاش تابعني؟ سكت، هو عطاني واحد الابتسامة غريبة وقال جملة وحده: راه ماشي غير انا اللي كنعرفك. مشى وبقيت واقف ما فاهم والو. ولكن من تما بدات شي حوايج غدا وكتكبر. بديت كنسمع شي اصوات في الدار خفيفه، بحال الخطوات، بحال شي حد كيجري. كنفيق في الليل وكنحس بحال شي حد كاين معايا، ولكن فاش كنشعل الضو ما كنلقى حتى حد. التليفون ديالي بدا كيشعل بوحدو، اشعارات بلا سبب، وشحال من مرة كتبقى الشاشة كحلة ولكن فيها انعكاس ماشي ديالي، واحد الانعكاس اللي الصراحة انا دابا كنعاود لكم هادشي وما قادرش نفسر داكشي اللي كنت كنشوف. وحتى من النعاس ديالي بديت كنفقدو وكنشوف شي احلام غريبه، كنكون في بلايص ما عمري مشيت ليهم، كنشوف شي ناس كيعرفوني وكيقولوا لي نفس الحاجه: فقتي دابا ولكن خاصك تعرف الحقيقه. وفي واحد النهار من النهارات رجعت لديك البلاصة فين كنت شفت داك خونا اول مره، وقفت كنتسنى وجا، نفس المشيه، نفس النظرة ليا، غير اللي مختلف هاد المرة ما تسنيتش، مشيت عندو مباشره. قلت ليه: شنو واقع وشنو كتعرف عليا؟ سكت شوية وقال: اللي كتعيش فيه دابا ماشي اول مره. تجمدت. قال لي: انت عاودتي نفس الحياة اكثر من مرة وكل مرة كتوصل لهنا وكتبدا تشك. ما تيقتوش، ولكن من ديك اللحظة بدا كلشي كيتركب، الارقام، الاحلام، وحتى الاحساس ديالي. سولتو: دابا شنو غيوقع؟ قال لي: دابا عندك جوج اختيارات، يا اما تنسى او تكمل حياتك بحال ما وقع والو، ولا تعرف الحقيقة وعمرك ترجع كما كنتي. سكت، وفي ديك اللحظة حسيت بالخوف الصراحه، ماشي خوف عادي وانما واحد الخوف اللي مجهول. دابا وانا كنحكي هذه القصة مازال ما خديتش القرار، ولكن انت لا كنتي بلاصتي شنو تختار؟ واش تعرف الحقيقة ولا تبقى عايش مرتاح؟ لهنايا غنكون وصلنا للنهاية ديال القصة ديالنا. هاد القصة ديال واحد المتابع عاودها ليا وقلت انني نعاودها لكم. اول حاجة نبغي نعتذر على هاد الغبرة اللي غبرت عليكم، الصراحة والله ما عرف اش نقول، ماشي لخاطري، mais غنعوضكم ان شاء الله. وتا انت ولا انت الا كانت عندك شي قصة ما تنساش تصيفطها لينا، الانستغرام ديالي في ال description. تهلاو.